Yo السلام عليكم خاوتي، it's your boy عبد الحرتسي بابا. Ooh, yeah. I'm lost in my fucking world. Ooh. مرحبا بكم خاوتي في nouvelle vidéo، toujours في la chaîne تاعكم عبد الحرتسي officiel. يا man شوفوا، بلا ما تبداو تطيحوا ذوك الامورات، والله اعتذر مسبقا. شوف، قبل ما نبدا في الفيديو اعتذر على هذه السحبه الطويلة اللي درتها، صافي ما درتش فيديو في اليوتيوب. كانوا عندي واحد الامورات، واحد الظروف، وشغل ديت عطله، وثاني نفسيتي ما كانتش مليحة باش ندير فيديو في اليوتيوب. تسمى ديت عطله هذه مؤقتة، بصح هكذاك وكنت نحط من داك، تسمى شغل ما سحبتش كليا، سحبت جزئيا. Voilà، I'm back here bitches. شغل قلت لكم لقد عدت يا احبابي، فاهم؟ وشغل خاوتي كهدية اعتذار بالنسبة صافي على هذه السحبة اللي من اليوتيوب، درت لكم بونيس، وذاك البونيس خاوتي تلقاوه مور ما تكمل ال cover يجي البونيس اللي درت لكم. ان شاء الله يعجبكم، حاجة شابة هذيك. درت بونيس في الدار، شغل شفتو خاوتي رانا قاعدين في الدار، حاجة الصحة وكامل، فالوضع تبقى قاعد هكا تتغوفل والدعوة والامور مخلطة ونفسيتك تتعب وكلش. je préfère ندير les vidéos خير ونكثر شوية في الايامات خلاص. So قبل ما ندخلوا في ال cover تاعنا تاع اليوم، اذا انت ولا انت جديد معنا في la chaîne يوتيوب، حاجة ساهله، شغل تدخل abonner باش هكذا تنضم للعائلة تاعنا. وثاني شغل رانا في 30,000، راني حاب نوصل ل 50,000. ما تخافوش نتوما، شغل انتوما abonnez والباقي عليا، فاهم؟ انا ندير les vidéos نزيدو ونطلعوا العفسة هكذا. La chaîne مش لابسه. نطلعوا la chaîne خاوتي ماشي العفسة. خاوتي كنت نهضر لكم سمع على الحالة المرضية والوباء هذا اللي رانا فيه وكاع، شغل بصح صح مش صافي مش من ال sujet تاعي. Alors خاوتي درت لكم واحد la chaîne تاع واحد الطفلة هذه زميله تاعي، تهضر بزاف في المواضيع، شغل تستفادوا صافي اسباب الكورونا وطرق الوقاية منها، والشكر اللي صافي دير بزاف اللي شكرا على الطباء بصراحة. انا يعجبني صافي المحتوى تاعها، محتوى افاده، يعني كامل تستفادوا منه ان شاء الله. تلقاو la chaîne تاعها في ال description تاعها. شوف، بلا ما تقول لي هي دير لي publicité ولا شوف، حبيت انا نديرها صافي plaisir هكذا من عندي وخلاص. على بالي خاطر طولت بزاف المقدمة، parce que تكون عندي بزاف ما فيديو، راكم متوحشيني، فاهم؟ كيما راكم متوحشيني شغل حاب نهضر معاكم normal، نقصروا شوية، تجيب لاتي قهوة، نديروا بصله دومينو كيما تحب. خاوتي المحتوى تاع الفيديو تاعنا تاع اليوم اللي هي cover الاغنية تاع فلان اللي دارها مع البيش حنا اللي دارها مريوله. عجبني style تاعها خاوتي، شغل جاي style calme هكذا ساد عليك، شغل يتقيس les sentiments، même شغل هو عبارة عن قصة في راب، حاجة شابه. عجبني style تاعها بزاف، وندخلوا في ال cover تاعنا. Let's go. Tarek Beats. كيما الشاب بلاد ليلة باري وحدي في البار، رايح كاس كاس استنى حتى نطلع نار في وسط قاع الناس. شفت وجاوب اللي bizarre، كي بديت نعقل تقطعوا لي انفاس، قاصدة نفهم اللي صار وانا شاف عليك، بالك ما كي شاف انتيا، شايف الحرقة في عينيك. البارح كنت صغيرة ونية، قالت نفهمك نسيك، كنا نحكي عالشي اللي فيا، روحي راه وقتي ليك، لي جاك ثقيلة خفيف عليا. نحكي لك غير الكبير وتوزن وجه لسانك، تعرف العقل عيا غير سامحني واذا نسيت. انا ما جابنيش الخير ماشي ديالي هذا المكاف، وجيت غلقت البيبان وحدي شحال من الليلة بكيت، ولا ما عرفتش نسير وزاد غدر بيا زمان. نهار كنت لازم نحكي كلش من الخوف قلبي خبيت، شحال وانا نستنى مكتوبي جاني لفان، ويت ندير مع الضالي ما لقيت روحي وليت ماريولا، وتحب تسهر الليل ماريولا، وحدها تمشي وتميل ماريولا، اسمع حكاية تقول حليل ماريولا، ماريولا، وتحب تسهر الليل ماريولا، وحدها تمشي وتميل ماريولا، اسمع حكاية تقول حليل ماريولا. ما فهمتكش مليح زيدي شوية في التفسير، خايفة كون نحكي لك والجاز عليا تحير. بارح كنت في دارنا كون قاتل ثم خير، هزولي في الحلال وانا فيها بديت نسير، مشيت بيا الايام وجات الخرجة من البلاد، هذا الشي ملزوم عليا نتبع بابات الولاد، وحدانية غريبة وهذا الشي من ضري زاد، ولا يجيب لي في حكايات ويعرف بيا العباد، وانا لثم ما فهمتش السيرة اللي درتو كتاف جبت بيا العصيرة، جيب رجال وما عندوش عليا غيرة، كل الزعف يعرضني ونشربو بيرة، قبلولي الحيوط وانا في حيرة، درنا عيب وغدوة يرجع اللي راح، زوج صغار تحت جناحي صعيب الصيرة، تعرفني هو خرجني عالصيرة، مرمية في بلاد الناس، هو والكبدة اللي مشاب عليهم تحواس، كل ليلة نجل انا والزامي كاس، ما عندي والي ما عندي في كتافي ناس، الحكاية طويلة وخلي هذا حد الباس، خاتم من ذهب اللي درتو في يدي صداق نحاس، ضامنت عليا وهذا شحال ما ذقت ناس. عياني صبري وما حبيت نقطع لياس. ماريولا وتحب تسهر الليل، ماريولا وحدها تمشي وتميل، ماريولا اسمع حكاية تقول حليل، ماريولا. ماريولا وتحب تسهر الليل، ماريولا وحدها تمشي وتميل، ماريولا اسمع حكاية تقول حليل، ماريولا. Tarek Beats. سلاح ارتاح. صاحبي I'm the boss, I'm the boss, yeah yeah yeah. صاحبي I'm the boss, I'm the boss, yeah yeah yeah. King rap DZ يا شكون ال game و jamais نحولو. صاحبي I'm the boss, I'm the boss, yeah yeah yeah. هاك اضطر ترفه بيه، خلي روحك تعيش معايا. الكلاشاني راحت في راني ساكت ما نسيتش الحكاية. مسحور بالقافيه deuxième album 2020 شعلة. جاليا وحكاليا وقال لي انت اللي راح تبسمها. Je suis le seul rap hip hop de toute façon ferme ta gueule. ما كان لا old ما كان لا new، كاين غير الحرتي في الكون. كوسطا بالقلطه من غيرها راهم حاطم، تعب سميتك طاطا خليت وسويس يتكلم. et c'est bon خاوتي، وصلنا لنهاية تاع الفيديو، j'espère يكون عجبكم ان شاء الله. Voilà، اذا انت ولا انت صافي راك واصل لهذا الوقت صافي من الفيديو، راك واصل حتى لهنا، حبيت نقول لك عندي شكرا شكرا، ça fait plaisir شكون راكم تتبعوا حتى لهذا الفيديو. باش تكمل على هو دير j'aime، نعم بلي عجبك الفيديو، كما عجبك وصل لهنا صاحبي دير j'aime. ان شاء الله سيو شغل ديروا وقاية كاملة صافي في بعضكم، الحجر الصحي لازم شغل على الاقل كما نقولوا نحاولوا، اذا غلطنا نكونوا حاولنا، كما نقولوا متوا انت تحاول، المهم نحاولوا. هذه هي، مش هبط في ال moral، مش تخافوا ان شاء الله ربي، ان شاء الله كامل نبراو، ان شاء الله كامل يروح هذا بلا ملاجيري تعاودوا لي الامور طبيعية. على كل حال امورك عاودوا لي طبيعتها، تعاودوا لي طبيعتها، وتبقى كيما نقولوا الدار ان شاء الله ربي تعلموا درس وضاتين. هذا ما كان، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديدة عن قريب عن قريب، ما نزيدش نطول في خطره، واذا طولت عرفوا بلي انا ما نحتاجش هذه هي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديدة. تهلاو. شحال صعيبة تكون محكوم بخيط راشي، شحال صعيبة تكون مقلوط حاصل في ال passé، بالحياة والموت ندور عقلي مغاشي، بالليل صار الليل ضرونا هذا الغاشي.